مرتضى، يا مرتضى، تريد لك نستله؟ شو تسوي بالنستله؟ تعال تونس، شوف هاي اللعبة، اذا نغلب نشتري لك نستله. مو هذا ابو التيك تيك، هذا اللي يجيني من ساحة الاندلس، هذا اخته اسمها سندس راح تتزوج، فقال راح اروح للهند. قلت له شو تسوي؟ يقول اجيب من هناك ملابس من الهند. قلت له شلون راح تسافر بالطيارة؟ قال لا والله راح اطلع عن طريق الاردن. مرتضى، نشوف هاي بكر نطيح عندني هناك اليوم، قريبات اليوم. انا يومي اجيك على الفاضي، هذا اللي يقول لي هزها على اساس يفتهم هو، وهذا يقول لي ما ادري ايش تسوي وادفعها، وذب دراهم من هاي الصفحة وذب من هاي هالشكل يذب، هاي تتحركها يمنى ويسرى ما بيها، مرة واحدة لازم يذب. هذا ما وقع، عض يلا لازم يطاح، يلا طاحت طيحي ماكو، ها طاحت. مرتضى يقول طلع اسمي اريد نستيلي، هي مال نستيلي. المهم هذا راح عن طريق الاردن وراح من هناك يروح للهند. اي عاد اي اي هاي خوش وجبة، هاي خوش وجبة. هاي وصل حالنا احنا الزعماء نلعب ذني من وراكم علمتونا، وهذا اللي يقول لك مارشي وهذا اللي يدعي علينا، عمي كلنا ثلاث دراهم. يعني حتى الله اذا يشوفني يقول لي يلا يلا روح للجنة، مو مشكلة. ما ابي، لانه هاي مو قمار يعني، هاي نغسل بيهن ملابس، نشتري بيهن المكاين نستله. خوش وجبة، ربح اليوم ربح. يلا ما كارتات كلاوات حاطيه، ولا في اليوم وقع لي كارت. هذا الكارت ب 25 دولار. هاي الدراهم كل 4 بدولار، يعني كل 4 دولار بيهن، يعني حتى نستله ما يجيبن. اي والله ماكو، بس شنو خير من الله. بابا ايش قد مليانة ملي، وش وقعت وجبة. نرجع. لا والله يا مرتضى ما يصير هيك، ما يصير هيك تقتل نفسك على مود نستله. ما شايف شني صدق كذي، لا عاد يعلق لي يحلفني عليك ما ادري منو، عليك ما اعرف منو. نريد نبطل عيب عيب، يعني كبرنا على هاي السوالف، ما نريد نلتجئ لهاي السوالف.